حكم الثالث، حكم الثالث يا مصقوع، حكم الخبزة. زين اخذها حصانه خطيه، ابو جاسم جاي ينتظرني، امانه برقبتك. عيبنا ابو جاسم، هو ابن عمنا وربعنا وانت معدل وبابة عرب. خذها حصانه مني، من ترجع العراق اجيك تعزمني. لا حبيبي والله اذا ابو جاسم وهذا والله اخويا وعزيز علي. الحكم الرابع، تحضر ابو جاسم. احضر ابو جاسم ما يخالف، بس ما نفذ. اقول لك انا راح اروح حجي، من تجي تبلغني، اجيك والله مشتاق لك، اجيك اجيك. اندل الحكم، اسوي الحكم واروح. تحت امك ابو جاسم منتظرني. اروح. منو ابو جاسم؟ ابو جاسمنا منو؟ ايش كم ابو جاسم؟ اطلبه 750 دينار، ذيك المرة اخذن من عندي وما رجع لي هني لليوم. امانه الله ترى اذا ما جابن اروح له للسويد. امانه الله استقل له بالقران. عافية عليك الغالي، يلا في مال الله. يلا لوعنا هذا الاخ. بس ما نفذ. اقول لك انا راح اروح حجي، من تجي تبلغني، اجيك والله مشتاق لك، اجيك اجيك. اندل الحكم، اسوي الحكم واروح. تحت امك ابو جاسم منتظرني. اروح. منو ابو جاسم؟ ابو جاسمنا منو؟ ايش كم ابو جاسم؟ اطلبه 750 دينار، ذيك المرة اخذن من عندي وما رجع لي هني لليوم. امانه الله ترى اذا ما جابن اروح له للسويد. امانه الله استقل له بالقران. عافية عليك الغالي، يلا في مال الله. يلا لوعنا هذا الاخ. حيكم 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 شباب، والله منورين يا بعد عيوني. شباب امانه نزلت فيديو هسه اللي اريد منكم امانه الله. اول شيء ضيفوا ذول الداعمين الداعمين الداعمين، هيانهم اشلع هذا ابن اختي الصغيروني الغالي شلوعي وصقور الاغا. امانه تابعوا لي اياهم، هياتهم تابعوا لي اياهم، تابعوا لي اياهم. كفو ينطح. نزلنا سطل جوا ذيك المرة واسحب اسحب اجر اجر وافر بها يفر من نهاية اليد. لا اكو قول ايش طلع؟ كل المي باردة تخبل. لا يا ولي قول ايش لقينا؟ شو لقيت فار؟ لا والله لقيت اخويا الصغير لاقحنا عالة جوا وطلع لنا بالسطل، واحنا ظلينا ايش قد ندور له. الجهال هنا قاعدين. يما فدوة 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 والله، يعني المكان يخبل، رياحة نفسية صدق. اي والله العظيم، هو احنا بالرماد الحمد لله الامور طيبة ومرتاحين. ما تجيني يا ولي والله.